للي وصاني على سماعه مثل الماكس، طبعا الماكس موجودة ونفس السعر ونفس العرض بعده موجود، بس ردوا quality اعلى. وصلتني XO فد شي روعه، راح اوريكم ال quality، بها ثلاث الوان، شي رائع صراحه، يعني خلينا نقول مستوى اعلى. نفس الهوكو اللي نزلتها ب 25، بس هاي مسوي بيها عرض ب 20,000. راح اوريكم تفاصيلها والوانها وخليكم وياي. الالوان اللي جتي بيها اسود وابيض و silver وزيتوني، او هو زيتوني وابيض. طبعا هاي الالوان مالتها هيجي، راح اعطيكم تفاصيل على واحده، وهي نفس الشيء باقيات. هذا اللون الثاني وهذا اللون الثالث. اذا تلاحظون اكو cushion على مود الراس. طبعا الشغل مالتها وال quality امانه، الصوت والعزل مالتها روعه روعه، تتكبر عادي، ماكو اي مشكله. مثل ما تلاحظون شيء كلش حلو، صوت هواية هوايه، اكو فرق، بس ك quality احنا نقول كل شيء وسعره. الماكس موجوده، واللي جربها وقال كلش حلوة هم موجوده. هذه سعرها 20,000 دينار عرض، اللي هي المفروض سعرها 25، هذه سعرها حاليا 20,000 دينار، وعندنا توصيل كل العراق. للحجز والاستفسار راسلوني على الواتساب وتدللون. تحياتي لكم، وانا اخوكم حسين. كان.